أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة قريش مكية. سورة قريش مكية. सूरतुल नहीं है, सूरतु कुरैशिम मक्किया। سورة قريش مكية. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف لإلاف قريش قريش إيلافهم إيلافهم رحلة الشتاء رحلة الشتاء والصيف. والصيف. ओके, कंप्लीट आयत। إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. رحلة الشتاء والصيف. बेटी, إيلافهم إيلافهم رحلة الشتاء رحلة الشتاء والصيف والصيف. فليعبدوا فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت الذي أطعمهم الذي أطعمهم من جوع من جوع وآمنهم وآمنهم من خوف. من خوف. ओके बेटी, नहीं